صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليه، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن عليه، وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم أكس كل عريان، اللهم أقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل عسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام، صل على محمد وآل محمد، وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام، واغفر لي تلك الذنوب والإثام، فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك، وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيكنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المآكبين في موضع النكال والنكمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي، فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وأثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاغ
كدفك اتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر حوت تكبيرا الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكي ولا منازع له في أمري الحمد لله الذي لا شريك له في خلقي ولا شبيح له في عظمتي الحمد لله الفاش في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنكس كزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني أسألك كليلا من كثير ما حاجة بإليه عظيمة وغناك أنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إن أفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أتمعني في أن أسألك ما لا أستوجب حمنك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وأرفتني من عجابتك فسرت عدوك آمنا وأسألك مستعنصا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما كسدت فيه إليك فإن أبت عني أتبت بجهلي عليك ولعل الذي عبت عني هو خير لي لعلمك بعاقبة العمور فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا ربي إنك تدعوني فأولع عنك وتتحببوا إلي فأتبخدوا إليك وتتوددوا إلي فلا أقبل منك كأن لي التغول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة والإحسان إليك والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاحل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم
الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالك العصبة ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمي بعد علمي والحمد لله على أفوه بعد قدرتي والحمد لله على طول عناته في قذبي وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق العصبة ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وكرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيح يشاكله ولا ذهير يعاذده كحرب عزته العزة وتواضع لعظمته العظمى فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه ويستر علي كل عورة وعناء أعسي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موحبة حنيعة قد أعطاني وعزيمة مخوفة قد كفاني وبحجة مونكة قد عراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يحتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد الصاعل ولا يخيب عامل الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويدع المستكبرين ويحلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الحاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الله الذي من خشيته ترعد السماء وسقى نحا وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبع في غمراتها الحمد لله الذي حدانا لحاذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وسفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وعزك وأنمى وأتيب وأتحر وأسنى وأكثر ما سليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على عهد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأحل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووسي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبع العظيم وصل على سبتي الرحمة فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين وصل على سبتي الرحمة وإمامي الحدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلوات كثيرة دائمة اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعل حدائي إلى كتابك والقائمة بدينك استقلف حوف الأرض كما استقت الذين من قبلي مكن لحودي نحو الذي ارتديته لا عبد الحوم خوف بعد عبد الحوم بعد خوفي عمن يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعذه وأعذذ به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نسيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة
تعز بح الإسلام وأحلى وتزل بح النفاق وأحلى وتجعلنا فيها من الدعاة على طاعتك والقادة على سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما كسرنا أنه فبلغنا اللهم المن به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغن به عاعلنا واقذ به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوحنا وفك به أسرنا وأنجع به تلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعتنا به سعلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة أعمالنا وأعتنا به فوق رغبتنا يا خير المسعولين وأوسع المعتين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا وحدنا به إما اقتلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتزاحر الزمان علينا فصل على محمد وآله وإنا على ذلك بفتح منك تعجل وبذر تكشف ونسر تعز وسلطان حق تظهر ورحمة منك تجلل ناحا وآفية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم برحمتك في الصالحين فأدخلنا وفي علين فارفعنا وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسقنا ومن الحور العين برحمتك فزوجنا ومن الولدان المخلدين كأنهم لعل مكنون
يكون فأقدمنا ومن ثمار الجنة ولحوم الطير فأتئمنا ومن ثياب السندس والحرير والإستبرق فألبسنا وليلة القاد وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك فوفق لنا وصالح الدعاء ومسألة فاستبجل لنا فاستجب لنا وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا وبراءة من النار فاكتب لنا وفي جحنم فلا تغلنا وفي عذابك وحوانك فلا تبتلنا ومن الزقوم والضريء فلا تطعمنا ومع الشياطين فلا تجعلنا وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا ومن ثياب النار وسرابيل القتران فلا تلبسنا ومن كل سوء يا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تكتي وتقدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم المشكور سعيهم المغفور ذنوبهم المكفر عن سيئاتهم وأن تجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري في خير وعافية وتوسع في رزقي وتجعلني ممن تسر به لدينك ولا تستبدل به خيري أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينكذي أني شحر رمضان أو يتلو على الفاج من ليلتي هذه ولك كبلي تبعة أو ذنب تعذبني علي سورة فاتحة